دكتورة جيهان دمرداش، شكرا جزيلا. دكتورة نانسي، مساء الخير. مساء الخير، تفضلي. طبعا في البداية يعني سعيدة جدا لتواجدي معكم اليوم مع الدكتورة جيهان الدمرداش، وهي صديقة عزيزة كنت أتمنى أن طبعا أن أنا ألتقي بها عن قرب. والدكتور عادل درام لا خلاف على قراءاته المتعمقة ومركزه المرموق بين النقاد. ولأول مرة مع حضرتك أستاذ رضا يونس. وطبعا هوشنك يعني العلاقة بيني وبينه تطول قليلا أو قصير أو كثيرا. دكتورة جيهان أشارت على أن الرواية تتطلب قارئ له خلفية ثقافية أو مرجعية مهمة جدا. وأنا من حسن حظي أني طلعت على ملف الأدب الكردي في حلقة، يعني كان ليها فضل كبير قوي عليا أن أنا أعيش هذه الأجواء عن قرب، أو إني أكون عارفة الخلفية التاريخية والسياسية والنفسية للأكراد. وطبعا يعني الحلقة دي كانت بتتكلم عن الأدب الكردي. لا نستطيع أن نصنف هذه الرواية أنها طبعا رواية كردية لأنها مكتوبة باللغة العربية، لكنها تحمل هما كبيرا جدا ينعكس على كل أجزاء الرواية، سواء من الناحية النفسية أو من ناحية الأحداث والأشخاص. فأنا سعيدة طبعا أن أنا اقتربت من هذا العالم، فكنت قادرة على قراءة هذه الرواية بوعي نفسي مختلف قليلا. أنا لا أجيد قراءة الPDF، فأنا يعني حاولت بقدر المستطاع أني أقرأ هذه الرواية PDF. وهقول مقولة يوسف عوف، يعني لما كتب يعني إحدى كتبي فكتب إلى زوجتي وأولادي الذين لولاهم لجاء هذا الكتاب أفضل بكثير. سأستخدم نفس المقولة، لولا الPDF لكانت هذه القراءة أعمق بكثير. عنوان ورقتي: طاقة الجذب في عناوين هوشنك أوسي، رواية كأنني لم أكن نموذجا. إن العنوان هو مفتاح الرواية، وهو أحد الدوال النصية المهمة التي يستخدمها الكاتب للتعبير عن نصه، حيث تصاحبه عدة تداعيات وارتباطات تتصل بالمتن، فيصبح الارتباط والتوازي بينهما جدليا كتوازي المبتدأ والخبر، أو العلاقة الدلالية ما بين السؤال والجواب. وقد يكون كيانا مستقلا له شكله وخصوصيته ودلالاته الوظيفية المستقلة ليصبح أداة للدخول وحسب. ومع ذلك فلا يمكننا أبدا الاستغناء عنه أو إلغاء وظيفته، فهو مفتاح النص والطريق الشرعي لولوجه. ومن ثم نجد العنوان الخارجي للنص وعلاقته بالعناوين الفرعية يحتاج إلى متابعة تحليلية تكشف وظائفه، وهي وظائف لابد أن يتكئ عليها المتلقي عند الولوج إلى نص ما. فالعنوان عتبة نصية أولى للنص الأدبي، سواء كان عنوانا روائيا أم قصصيا أم شعريا. وهذا ما يدفع المؤلف إلى توخي الحذر أثناء اختيار عناوين نصوصه أو كتبه. وخير العناوين ما حفزت الاجتهاد النقدي وفتحت طاقة التأويل وحركت الأسئلة. فالعنوان السطحي لا يثير شغف المتلقي لمحاولة تتبع دلالات النص. وبحكم متابعتي لتجربة الروائي والشاعر هوشنك أوسي، يمكنني القول أن عناوين مؤلفاته الروائية والشعرية من ذلك الصنف الذي يحرض ويحفز على المتابعة والتأويل والاشتباك الدائم مع النص. فعلى سبيل المثال للحصر نجد بعض العناوين الشعرية مثل ارتجالات الأزرق، كماء قاطع طريق، بعيني غراب عجوز، فنجان سم، وغيرها من العناوين اللافتة التي تستدعي دلالات عدة تتجلى من خلال المتابعة والقراءة. وفي مجال الرواية نجد العنوان أشبه بحجر يلقى في ماء النهر ليحركه. ومن تلك العناوين وطأة اليقين، محنة السؤال وشهوة السؤال، حفلة أوهام مفتوحة، بالوكالة عن الغيب، بالأصالة عن الكارثة، والرواية التي بين أيدينا الآن
كأنني لم أكن، وهي عنوان المداخلة. العنوان الرئيسي كأنني لم أكن عنوان يعتمد التشبيه بكأن والنفي الواقع ما بين الكينونة والعدم. هناك تلك المفارقة ما بين أكون أو لا أكون، أو هذا السؤال ما بين أكون أو لا أكون. فهو عنوان يقوم على الاحتمال مثير للشك. فالعبارة تعتمد ضمير المتكلم أنا في صوت يقترب من المونولوج الداخلي الذي يعني حديث الشخص لذاته، مفترضا مواجهة ذاته، مستدعيا تاريخا طويلا لحياته، أشبه ما تكون إلى المراجعات الذاتية النقدية، وكأنه يفك الحصار ويجعل فعل الكينونة مفتوحا على الشبهة والاحتمال، وبالتالي يستدعي عملية الوجود ذاته، إذ يتقاطع نصيا مع جملة هاملت الشهيرة أكون أو لا أكون، تلك هي المسألة. وكذلك مع عنوان قصيدة درويش تنسى كأنك لم تكن، مما يجعل المتلقي حاضرا معه في النص، متحفزا متهيئا للمتابعة. وفي هذا قيمة جمالية تنطوي على طاقة الجذب والانزياحات الدلالية. ورغم أن العنوان هو جملة اسمية إلى أنه يقترب إلى الإيحاء منه إلى الإخبار. أما العناوين الفرعية الداخلية فوردت في 8 عناوين تقدم لفصولها وتتضامن فيما بعد تشكل لوحة تحيلنا إلى المتن. العنوان الأول: ماذا تفعل النجمة هنا؟ سؤال يجيب عنه الفصل الأول بعدما يستدعي عدة دلالات لمفهوم النجمة التي ترتبط بالرومانسية والعلو والسمو وبوصف الفنانين والفنانات، حتى نعرف أن صاحب السؤال طفل يطرحه على والده، وأن النجمة موضوع السؤال هي نجمة داوود الموجودة أعلى باب المنزل. وهذا ما يخالف في كثير من الأحيان الأنماط الافتتاحية في كثير من الروايات التي تعتمد المقدمات الطويلة لموضوع الرواية، ولكن كانت النجمة رمز ودلالة أو تحمل دلالات سياسية أخرى. بل يخالف إن هذا يخالف الكثير من الأنماط الافتتاحية، بل هذا يخالف أسلوبية هوشنك نفسه، ولا سيما أن من يطرح السؤال هو طفل. العنوان الثاني: غاروزيا أيتها الأقدار العائمة، صفحة 45. إذا فصلنا كلمة غاروزيا التي هي كلمة تفتقد الدلالة لدى الكثيرين منا عن العبارة اللاحقة، سنحصل على عنوان مفتوح على الغموض والتأرجح أيضا. فالأقدار مكتوبة سلفا موثوق بها، فكيف جاءت في النص عائمة؟ ومع القراءة ستتكشف لنا دلالة الكلمة غاروزيا، وهي سفينة سوفيتية ألمانية الأصل شاركت في الحرب العالمية الثانية، وكانت من غنائم السوفييت من تلك الحرب. ثم تحولت السفينة إلى وسيلة لنقل الركاب المقاتلين الأكراد من جمهوريات الاتحاد السوفيتي السابق إلى العراق. بعد العنوان أو بعد هذا العفو الذي أقر به الزعيم العراقي الأسبق عبد الكريم قاسم. وأنا لي علاقة وثيقة بأستاذة هالة البدري، وحكت لي أنها كانت تعيش في بغداد، وكيف التقت بالأكراد المهجرين أو العائدين إلى العراق ما بعد العفو، طبعا لأن كلهم هجروا البلاد ولجأوا إلى أماكن أخرى. وفي أثناء عودة المقاتلين الأكراد على متن تلك السفينة تحدث مشاكل وصراعات شخصية سرعان ما تتحول طبعا إلى سياسية بانتحار أحدهم، وتولد أولجا زوجة أحد المقاتلين وتنجب بنتا. وهنا يشير الكاتب بعنوانه إلى السفينة للقضية الكردية كرمز يحمل القدر الذي رغم يقينه فما زال عائما وغامضا. أما العنوان الثالث: طبول مثقوبة، صفحة 104. رغم وضوح العنوان نسبيا إلى أنه يحيلنا إلى فقدان وظيفة الطبول، فبعدما ثقبت ويحيلنا إلى الصراعات السياسية والأيديولوجية التي تحول من خلالها الأكراد إلى أعداء بين بعضهم البعض. وفي هذا الفصل تتكشف للقارئ صفحات من تاريخ الصراعات الداخلية بين الأكراد الذين وصفهم الكاتب الأمريكي راندال
في كتاب له بعنوان أمة في شقاق. وفي هذا الفصل لا يمكننا فصل الرواية عن فكرة الأيديولوجيا أو الأيديوليزم بمفهوم تودروف. فقد أشار تودروف إلى ذلك النوع الذي يرسم الخطوط المحيطة الواضحة والخارجة لوجود الآخر، الذي هو نفسه وفي ذات الآن خطاب أضيفت عليه من الداخل سمات فردية تجعله أكثر خصوصية. ويربط باختين النص بفكرة الأيديولوجيا أيضا، حيث يشير إلى أن الرواية عمل يتسم بتعدد الأصوات أو البوليفونيك، والصوت لدى باختين لا يقتصر على المستوى اللفظي فقط، بل يتضمن أيضا الانتماء العقائدي والسلطة في المجتمع. وهنا في إجابة على حضرتك يا أستاذ رضا حينما سألت دكتورة جيهان هل كل الشخوص موقفهم متباين أو من مساحة واحدة داخل الرواية؟ بالطبع لا، لأن هذا ينفي فكرة تعدد الأصوات داخل الرواية. لازم أن يكون في من خلال السرد أنماط متعددة في الأصوات وفي المواقف أيضا. أما العنوان الرابع كتالوج ناقص، فهو يحيلنا لفكرة المفارقة، وهي أم السرد على حد تعبير دكتور صلاح فضل، لتحيلنا إلى البطل. فكيف يكون الكتالوج ناقصا ويجيب أو تجيب أحداثه الفصل عن ذلك العنوان لتحيلنا إلى البطل هوزان، وهو فنان تشكيلي يحضر لمعرضه الذي يحتوي على 12 لوحة جدارية، لكنه أصيب فجأة بالعمى ولم يكمل لوحته 12، لكنه لم يتراجع عن افتتاح المعرض ويعرض به 11 لوحة ونصف، وتلك اللوحة غير المكتملة هي ما جعلت الكتالوج أو كتالوج العرض ناقصا. أما العنوان الخامس مواعيد متأخرة صفحة 152، فهي تحيلنا لفكرة الإحباط واليأس التي تكشف أن النص في حالة دائمة إلى ظله، وهذا الظل هو قليل من الأيديولوجيات، قليل من الذات، على حد تعبير رولان بارت. أما العنوان السادس حفلة عميان صفحة 165، يوحي باحتمالات الفوضى والتخبط وعشوائية الأفعال والأقوال، ويحيلون لأسطورة أو حقيقة الثعابين العمياء، فبعض الثعابين عمياء تتخبط يمينا وشمالا ولا تعرف حتى تلدغ العدو، أو أن تكون حفلة حقيقية لمؤسسة ترعى العميان، خاصة أن بطل الرواية أصيب بالعماء. وهنا يحشد الفصل أو يرجح الفصل أو أحداث الفصل تجعلنا نرجح طبعا الاحتمال الثاني الذي هو حفلة حقيقية، ويتساءل أو يطرح الفصل سؤالا مهما أثارته الدكتورة جيهان في ورقتها، هو فكرة ومفهوم العماء في حد ذاته. ما هو العماء؟ هل هو عماء البصر أم عماء البصيرة؟ العنوان السابع الجدران التي تلاحقنا أشبه بعنوان قصيدة لمقطع شعري يبنى على التناقض كذلك، فالجدران ثابتة راسخة لا تتحرك، فكيف لها أن تطارد البشر وتلاحقهم؟ فهو أمر مخيف على المستوى الفكري والدلالي أيضا، خاصة أن الجدران هنا أو عند قراءة الفصل نكتشف أن الجدران هنا هي معادل موضوعي للذاكرة والحزن والألم والخيبة، فهي جدران تفصل حتى المرء عن ذاته. العنوان الخامس الرحيل الذي لا ينتهي، تحيلنا لفكرة سيزيف وفكرة العذاب الأبدي، فكرة هذا العذاب الذي يستمر الإنسان فيه كعقاب في هذه الدنيا، وهذا الرحيل الدائم الذي ليس له نهاية. طبعا لن أفسد على القارئ وأكشف له هذا العنوان الأخير أو هذا الفصل الأخير، بالرغم من قراءة الدكتورة جيهان أوضحت البعض منه من خلال حديثها عن الشخصية، ولكن سأترك لكم النهاية والتي اجتهد الكاتب في اختيارها منذ بداية العنوان والمفتاح وحتى النهاية، وأسفل الإطالة طبعا. طيب قبل ما تغادرين يا دكتورة، بس السؤال صغير برضه لمدة دقيقتين. يا ريت. الإجابة يعني هل ترين أن الإطناب في الرؤية الفلسفية
الوجودية في هذه الرواية بشكل واضح للغاية، هل كان ذلك منح هذه الرواية عملا سرديا روائيا كاملا؟ بمعنى ان الكاتب اغرق في الرؤية الفلسفية الصوفية الوجودية من خلال كثير من الحكم وإصدار الأحكام والفلسفات الوجودية على كل شخوص العمل السردي، وعلى كل السردية من بدايتها حتى نهايتها. سيدي الرئيس، بالطبع خدمت هذه الأسئلة وهذا السرد فكرة الرواية. وبعدين علينا أن نفرق بين كاتب يكتب عن قضية ما وكاتب يعيش هذه القضية، فهو يتحدث بلسان من اقترب من تلك القضايا ومن تلك الشخوص. شخصية هوشنج سنجدها في كل نعم. شخصية من هذه الشخصيات وهذا بأشكال متباينة. وهذا سؤال مؤجل إن شاء الله. طيب، أيوة. وهي طبعا شكرا. يعني هي عبرت عن هذه الافكار بوضوح. وفكره الكينونه في حد ذاته هي فكره وجوديه وفكره فلسفيه، فيجب ان يكون هذا هو المدخل الذي يلجا اليه هوشنج او يلجا اليه اي شخص عند التعبير عن هذه القضايا التي في اكبرها هي قضيه الكينونه، وفي اخصها هي قضيه الاكراد او قضيه الانسان الذي يسعى إلى إيجاد ذاتي. شكرا يا دكتور، شكرا جزيلا.